واحدة من الشكاوى اللي أكثر شيوعاً بسمعها بالعيادة هي النشاف خلال العلاقة الجنسية. في عدة أسباب ممكن يسببوا نشاف، ونحن فينا نقسمهم اثنين: الأسباب الجسدية والأسباب النفسية. خلينا نبلش بالأسباب الجسدية. في من بعض الأدوية ممكن يسببوا نشاف: التهاب في المهبل، الرضاعة الطبيعية، مشاكل بالهرمونات خصوصا إذا غدة الحليب عم تفرز زيادة، وكمان خلال انقطاع الطمث نحن بنعرف إنه الهرمونات بيقشطوا، وأكيد ممكن يصير في نشاف كتير في المهبل. هلا بالنسبة للأسباب النفسية، تذكري إذا أنت تعبانة، مش نايمة، عم تشتغلي كتير، عندك كتير stress بحياتك، أو ما عبالك تمارسي الجنس، أكيد رح يكون في نشاف. تاني شيء، يمكن ما عم بيكون في كفاية مداعبات. نحن بدنا نتذكر إنه قبل الإدخال لازم يكون في مداعبات كفاية ليصير في lubrication للإدخال ما توجع. وآخر شيء، إذا مش مرتاحة مع شريكك، إذا في مشاكل بالبيت أو بس إنه منك مرتاحة معه، أكيد رح تحسي بنشاف في المهبل. هلا جربي تفكري بكل هول الأسباب، وتذكري إنه الوجع خلال العلاقة الجنسية منو شيء مقبول. إذا في نشاف please روحي شوفي طبيبك، أكيد إذا في مشكلة نحن فينا نساعدك نحلها.